حضور مضطرب ودفاع هزيل. عبد الملك الحوثي يستميت مدافعا عن إيران ومشروعها النووي. جهة النشر مأرب بريس. في حضور مضطرب ودفاع هزيل ظهر المدعو عبد الملك الحوثي زعيم ميليشيا إيران في اليمن عبر خطاب يوصف دائما من كل متابعيه بأنه خطاب سمج ومكرر، لكنه هذه المرة حاول جاهدا الدفاع عن علياء نعمته ووصياء قراره في طهران، حيث زعم إن إيران لا تريد إطلاقا إنتاج سلاحا نوويا ولا أن تمتلكه، مؤكدا أن ذلك محظور في رؤيتها الدينية، واصفا العدوان الإسرائيلي على طهران بالتطور الخطير على المنطقة بأسرها. وأضاف الحوثي في كلمة متلفزة له اليوم حول مستجدات العدوان الإسرائيلي على غزة وإيران أن إيران تؤكد مرارا وتكرارا أنها لا تريد إطلاقا أن تنتج سلاحا نوويا ولا أن تمتلكه، وأن ذلك محظور في رؤيتها الدينية. وأشار إلى أن إيران أتاحت المجال للرقابة القوية على منشآتها النووية وحملات التفتيش وغير ذلك من الإجراءات التضمينية. وأكد زعيم الحوثيين ثبات موقف جماعته مع الشعب الفلسطيني المظلوم ومع إيران ضد العدو الإسرائيلي، وفي مواجهة العدو الإسرائيلي والأمريكي. وأفاد أن المعركة من قطاع غزة إلى إيران واحدة، والقضية واحدة، والأمة واحدة، مشيرا إلى أن كيان العدو الصهيوني هو عدو واحد يستهدف الأمة بكاملها بدعم غربي. ولفت إلى أن الأمريكي داعم للعدو الإسرائيلي وشريك له في فكرة تحويل مراكز المساعدات الإنسانية إلى مصيدة للإبادة الجماعية، مؤكدا أن ما يقوم به العدو الإسرائيلي والأمريكي في مراكز توزع المساعدات تشويه كبير للعمل الإنساني وإساءة كبيرة جدا إلى العمل الإنساني. ولفت إلى أن العدو الإسرائيلي ومعه الأمريكي يحاول الالتفاف على مسألة تقديم الغذاء والعمل الإنساني والمساعدات بطريقة وحشية وإجرامية ووقحة. وفيما يتعلق بالحرب ضد إيران، قال الحوثي إن العدوان الإسرائيلي الغادر على طهران تطور خطير على مستوى المنطقة بكلها. وتابع: ما قبل العدوان الإسرائيلي على إيران قام الأمريكي بأسلوب الخداع بالدخول في مفاوضات معها بوساطة عمانية. وقال إن الغرب يكرر الأخذ والرد والنقاش حول الملف النووي ليجعل منه مشكلة كبيرة وذريعة في مواقفه العدائية ضد الجمهورية الإسلامية، مبينا أن الغرب يتخذ مواقف عدائية ضد إيران في الملف النووي رغم أنه مع دول أخرى وكذا العدو الإسرائيلي يمتلكون السلاح النووي وينتجونه. ما الذي يمكن أن يقدمه الحوثيين لإيران في مواجهتها مع إسرائيل؟ مع استمرار المواجهات بين إيران وإسرائيل واحتمالية استمرار الصراع لفترة أطول وربما اتساع رقعته في المنطقة والعالم، برزت تساؤلات حول الدور القادم لجماعة أنصار الله اليمنية في تلك الأزمة، وهل ستتغير وتيرة إطلاق الصواريخ أم ستظل متقطعة كما كان يحدث خلال الفترة الماضية؟ يرى مراقبون أن الدور الذي يمكن أن تلعبه أنصار الله في الفترة القادمة ربما يكون أكثر دقة وعنفا في إطلاق الصواريخ واستهداف الداخل الإسرائيلي، خاصة بعد إعلان عبد الملك الحوثي زعيم أنصار الله مساندته ووقوفه بجانب إيران بشكل مباشر، وأن جماعته ضمن محور المقاومة، بينما يرى آخرون أن مشاركة الجماعة سوف تظل بالوتيرة ذاتها نظرا لقلة الأعداد التي تمتلكها من الصواريخ علاوة على وضعها الاقتصادي والحصار المفروض عليها، لذا سوف تظل مشاركتها هامشية لكنها ستكون رهنا لما يقرره المحور الموالية له. ما الدور الذي يمكن أن تلعبه أنصار الله في المرحلة المقبلة إذا استمر الصراع بين إيران وإسرائيل، خاصة إذا تدخلت قوى دولية؟ بداية،
يقول الخبير العسكري من العاصمة اليمنية صنعاء العميد عبد السلام سفيان: الحقيقة نحن جزء من هذه الحرب، ونحن في قلب المعركة من الوهلة الأولى، وهي معركة واحدة ابتداء من طوفان الأقصى والعدوان الإسرائيلي على قطاع غزة وما تلاه من ارتدادات على مستوى لبنان وما جرى في سوريا وما يجري من عدوان في اليمن، وموقفنا المتصاعد والثابت في مسألة الإسناد، جميعها جزء من تصوراتنا لطبيعة الصراع القائم. وتابع: لدينا سيناريو واضح في اليمن، ونحن ننسق مع الأخوة في المحور كله. ندرك بأن هذه المعركة مصيرية ولا تتوقف في نطاق جغرافي معين، وإنما امتداداتها لن تبقي أحدا في هذه الساحة، ولهذا المعركة معركة مصيرية ومعركة بقاء، ونحن جاهزون لكل الخيارات. وقال الخبير العسكري: نحن مطمئنون لما نراه في اليمن وفي لبنان وفي بقية المحور، مطمئنون للمستوى الذي تقدمه إيران، ونحن أيضا جزء من هذه المعركة. صواريخنا ما زالت حاضرة، وما زلنا جزءا من هذه المعركة بحدودها بمتطلبات الموقف. توازن القوى. في المقابل، قال الباحث السياسي اليمني الدكتور عبد الستار الشميري: في ظل حرب كبيرة وشاملة بهذا المستوى، تبقى مساعدة الحوثيين أنصار الله هامشية جدا وطرفية، لأنها تملك بضعة صواريخ وصاروخ واحد عندما ينطلق ويتم اصطياده خارج الحدود الإسرائيلية أو يصل إلى حفرة فلن يؤثر المعركة. وتابع الشميري: كان بإمكان حزب الله، ولأنه القريب من إسرائيل، أن يساعد أو يساند إيران. إيران تبدو معزولة الآن تماما، ويبدو أنها تستنزف استنزافا عسكريا واقتصاديا ومدنيا وحتى سياسيا بنهج بطيء وبدعم أمريكي، وكذلك رضاء من معظم الدول العربية الموجودة ومن المحيط، نظرا لاستعداء إيران معظم هذه الدول وهذه الشعوب التي كانت ترى أن خطر وجودي وأن إسرائيل أيضا خطر وجودي.